أولئك على هدى أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون هم المفلحون ले के साउंड नहीं आनी चाहिए ठीक है هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون